السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا. يلا بقى نكمل روتين بقية فرش الشقة. طبعا زي ما انتم عارفين اول حاجة عملناها مع بعض الريسبشن، وقلت لكم ان انا هبتدي اغسل السجاد، وفعلا غسلته الحمد لله. كان فاضل اخر سجادتين بينشفوا في البلكونة. تمام. قلت بقى اول حاجة ابتدي بيها هي اوضة الاطفال بعد الريسبشن. طبعا عملت ايه؟ شلت الشباك الاول ووصلته في الحمام، يعني هو دلوقتي الشباك مش متركب. قلت بقى الاول ايه؟ آه امسك كده الشباك اغسله، وبعد كده اشيل بقى فرش السراير. تمام. عشان ابتدي اعمل تحت السراير، وهتشوفوا بقى ايه هنعمل ايه مع بعض، وهنغسل الحيطان وكل حاجة هنعملها مع بعض. يلا بقى لو لسه مفرشيش شقتك، انا الحمد لله على فكرة فرشت وخلصت. بس طبعا الفيديوهات هتنزل لكم ايه واحدة واحدة كده. تمام. آه ان انا اليوم ده خلصت الشقة، يعني انا يوم كان يوم جمعة. خلصت الشقة كلها من الالف للياء، يعني هو كان الريسبشن بس يعتبر هو اللي كان معمول. تمام. استغليت بقى ان كان الجمعة اجازة وكده، وجوزي كان قاعد فكان مع الولاد، فانا ايه قعدت عملت بقى الشقة كلها. هنا بقى ايه بشيل بقى ايه الكومودينو كده عشان اعرف ارفع المرتبة على السرير التاني، وهبتدي اعمل تحت كل السرير بالشكل اللي انتوا هتشوفوه ده. وهغسل الحيطان ورا السراير وكل حاجة. بس في مقطع هنا هيضيع، بس هيكرر معاكم ايه في السرير التاني يعني. وانا بغسل الحيطان والكلام دوت في الحيطة دي. مش الكاميرا كانت واقفة، مش عارفة السبب ايه يعني. بس هتلاقوا المقطع ده تاني ان شاء الله في الجزء التاني. انا طبعا بعمل جنب جنب عشان اعرف ما كركبش الاوضه، يعني عشان انا عندي مساحه الاوضه مش كبيره. هوقف المراتب فين والحاجات دي، فما ينفعش افضي تحت السريرين مره واحده. فاهمين قصدي ايه؟ لان طبعا صعب جدا ان اشيل المراتب واطلعها البلكونه. الموضوع صعب يعني. بس كده اديني هنا ايه بلم التراب كله. تمام. وهمسح بقى طبعا تحت السرير، بس زي ما قلت لكم المقطع دوت وقف للاسف. بس هتشوفوه ان شاء الله في الجنب التاني، نفس اللي عملته في الجنب التاني هو طبعا اللي عملته في الجنب ده. بصوا برضو هنا ايه بشيل الالواح. الصراحه المكنسه دي عجبتني اكتر من المكنسه العاديه، لانها كانت بتجيب معايا الزاويه. فاهمين؟ يعني بتشفط معايا اي تراب. اي تراب مش عارفه طوله يعني، فعشان كده كانت عجباني قوي. الادراج دي بقى جميله جدا، بشيل فيها حاجات ياما كده زي ما انتم شايفين. فالصراحه يعني كوحده تخزين حلوه قوي. بس انا بفتح الادراج كده عشان اجيب تحتيها. كده خلاص يعتبر جبت كل التراب اللي تحت السرير. هقفل بقى الادراج تاني عشان ايه اعرف ازق السرير، عشان اعرف طبعا اغسل الحيطان والكلام ده. بشيل كده بقى عندي المكنسة اهو، وبزق السرير زي ما انتم شايفين. انا اليوم ده خلصت الشقة كلها، بدأت كده من اول اليوم واحدة واحدة كده. عملت اللي قدرت اعمله والله بادئة بعد الصلاة مخلصة الساعة 2 بالليل. فكان الموضوع صعب قوي، بس الحمد لله يعني خلصت، ده المهم. لان طبعا مش القصه ان انا عايزه اخلص وخلاص، لا. احنا ورانا مذاكره وعندنا دروس، وبنزل اودي دروس واجيب من الدروس وكده. فلازم يوم هو واحد كده اضحي فيه، ما نذاكرش ولا اي حاجه، واضحي ايه ان انا اخلي لي الشقه بس. لان طبعا التنظيف في الدراسه صعب جدا. عارفين لو في صيف واجازه ان شاء الله نقعد شهر قاعدين كل يوم بنتدلع ونعمل حاجه مش مهم، انما في الدراسه مفيش وقت خالص خالص. وخصوصا لو معاكي اولاد تأسيس اعتمادهم كله عليكي، يعني عليكي. انا معايا ادم في كي جي 1، ومعايا كريم في تالتة ابتدائي جريد 2. فطبعا الموضوع صعب قوي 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 يعني، لان الاتنين معتمدين عليا اعتماد كلي.
هنا بقى بصوا، جبت بقى كروانه فيها حبه كلوريكس وميه، كلوريكس الوان وميه، وبقيت كل شويه ابقى احط ديت في بتاعه الموب، يعني الكفر بتاع الموب احطه في الميه ديت، واروح عصراه واروح عامله بيه الحيطه، خلالي الحيطه فله كده، بجد حلوه جدا جدا. بصوا هنا بقى انا بعمل ايه، بلم كده ايه اي تراب اللي عند السيليكون بتاع والحتت دي. الصراحه قلت احسن من المكنسه العاديه، عشان كده استخدمت المكنسه بالكهرباء يعني. بصوا سور السرير حتى بعمله بيها، فالصراحه كانت حلوه قوي، يعني كانت فكره حلوه. كده بقى خلاص عملت تحت عملت الحيطه ومسحت تحت السراير، كنستها مفيش تراب. هبتدي ايه اعمل بقى بالموب كده. ده الجردل الموب اللي انا جبته معاكو في المشتريات، هتلاقوه على القناه التانية في فيديو المشتريات بتاعي. كنت شارياه الصراحه حلو قوي. ده الجردل مش الموب الموب الاولانيه اللي انا عملت بقى الحيطه، دي الموب اللي هي الفردانيه، انما الموب اللي انا بعمل بيها دلوقتي دي الموب اللي هي ليها جردل. حلوه جدا ما شاء الله، وعجبتني الصراحه في استخدامها، وان انا بعرف اشطف واعصرها كده، لا حلوه يعني ما شاء الله. هنا طبعا بنشف برضو تحت السرير بحته اي قماشه عندك كده تنشفي بيها كويس، عشان طبعا لازم تنشفي كويس، عشان ما يعملش عندك عفونة تحت السرير والكلام ده. وبرضو كنت برش دواء دواء حشرات، لان زي ما قلت لكم احنا في الصيف بنعرف نشيل كتير، في الشتاء لا، وفي الدراسة لا، الموضوع بيبقى صعب والجو ساقع، ما بنعرفش كل شوية نشيل تحت السراير. بصوا انا هو برش عشان ما يجيش اي حشرات في البيت، مع ان في الصيف بتظهر الحشرات اكتر من الشتاء، بس برضو ايه زيادة امان. و انا عارفه اللي في الشتاء بيكون صعب العمايل غير الصيف. الصيف ممكن حركه زي دي نعملها مثلا تحت السرير وكده كل شهر مره، انما في الشتاء طبعا في طوبه والكلام دوت الموضوع بيبقى صعب يعني. وكمان ايام الدراسه عموما الموضوع بيبقى صعب، لان احنا بنذاكر مش فاضيين والكلام ده، فلازم برضو ايه نكون مأمنين نفسنا. طبعا كل زي اللي انا عملته تحت السرير ده عملته تحت السرير التاني، بس اللي تحت السرير التاني ما تصورش كامل، عشان بس ايه معرفش الكاميرا وقفت يعني فجأة. بس نفس اللي عملته هنا طبعا عملته ايه هناك. الصراحة الأوضة اتعملت مفيش كن فيها ما اتعملتش، كنت فرحانة جدا بعمال الأوضة. والريسبشن برضو لما عملته معاكم بجد، يعني ان انا انضف الحاجة كده حتى في الدواليب من جوه وكل حاجة. وطبعا هنا نسيت اقول لكم في اوضة الاطفال الادراج دي كانت مترتبة، كنت مرتباها في يوم كده وانا قاعدة. آه طبعا كنت مطلعه الشتوي، فالدواليب كلها مترتبه، لان ما ينفعش اعمل من الخارج والداخل مبعتر، ما ينفعش. اهم حاجه الداخلي ده لما يكون مترتب انت بتكوني مرتاحه. ما ينفعش يكون الدولاب بتاعي مكركب ومعمول وانا ايه بعمل من بره، ومش مهم الدواليب متقفل عليها والادراج متقفل عليها، لا طبعا. انت لما تيجي تفتحي الحاجه هتبقى نفسك مسدوده، وهتحسي ان انت ما عملتيش حاجه اساسا. بصوا كده بقى انا خلاص يعتبر خلصت الجزء ده ما بين السراير. الشباك اتغسل خلاص، الحيطان خلاص اتغسلت، الجزء اللي هي يعني يعتبر اكتر من نص الاوضه خلاص خلصت، اللي هي ايه الجزء بتاع السريرين والكومودينو. وطبعا فوق السريرين في الشباك والستان، انا كنت حاطه الستائر الخفيفه شلتها طبعا وغسلتها خلاص. وهفرش بقى ايه الستاير طبعا اللي هي التقيلة اللي احنا جبناها مع بعض السنة اللي فاتت، اللي هي عليها سبايدر مان دي، هتشوفوها. وكمان المخدات ديت انا حاليا يعني هاخدها بقى واحدة واحدة ايه اغسلهم، لان طبعا كانت البلكونة عندي كانت مليانة. هي الصراحة عايزين يتغسلوا لانهم مش نضاف المخدات، فانا بحطهم في الغسالة ايه واحدة واحدة. بس قلت ايه لما اقعد كده واخلص، شايفين اهو الشباك كنت شايلاه بوريكم، وخلصت كده الجزء ده. زي بقى ما قلت لكم قلت بقى يعني في الفضا بقى كده والبلكونه فاضيه وكده، ابقى مخده كده احطها في الغساله واغسلها واركبها تاني. انا عملت كده في مخدات الفايبر بتاعتي بتاعت اوضه النوم. بس هنا بقى بعمل ايه برضو، هعمل بقى الحته كده فاضل ايه الجزء اللي عنده الدولاب. فوق الدولاب كان متنفض،
عشان انا كنت بنزل اللحافة وانا بطلع الشتوي، كنت بنزل اللحافة عشان احطها في الدولاب. فطبعا نفضت فوق الدولاب، عشان طبعا ايه وانا بنزل اللحاف وكده، ففوق الدولاب فله مفهوش اي حاجة. تمام. هنا بقى ايه بشيل الكمبيوتر كده. هو الحمد لله الكمبيوتر بايظ، وانا الصراحة موقفاه، مش يعني مرضتش اخلي باباهم يصلحوا عشان يذاكروا، يعني ما يبقاش، عشان عندي كريم مدمن كمبيوتر بيعشقه، يعني ممكن عنده استعداد يقعد 24 ساعة عليه، يعني ممكن كمان يكون بيحب اكتر من التليفون. بس انا الصراحة اول ما باظ، هو كان على طول باباهم بيصلحوا، يعني يسقط ويندوز على طول باباهم كان بيعمله لهم. بس انا قلت له ستوب، سيبه كده حبة بايظ لحد ما الدراسة تيجي نص السنة ولا حاجة، عشان يعني ايه ما اقعدش بقى اطفي الكمبيوتر ده ويلا نذاكر مش عارفة ايه. هو لما ما يلاقيش اي وسائل ترفيه، ما خلاص هيقعد يذاكر، لان مش عايز، يعني مش قاعد بيذاكر وبيفكر عايز يعمل، عايز اروح اقعد على الكمبيوتر، عايز امسك التليفون. وعايز اقول لكم والله كمان حتى التليفونات، يعني حسيت ايه ان ربنا واقف جنبي في الحاجات دي، مع ان الدنيا يعني برضو لما حاجة تبوظ الواحد بيزعل. تليفوني برضو باظ التاني، بس قلت برضو ايه اللي هم يعني كانوا بياخدوه مني دايما وبيقعدوا عليه، قلت برضو الحمد لله مش مهم، تبقى ممكن ده لعله خير، ان هم ايه دماغهم ما تبقاش مشغولة يعني بالتليفونات والكمبيوتر والحاجات دي، ان بجد الحاجات دي نقمة ودخلت بيوتنا بجد، اثرت جدا جدا على عيالنا. ف مش عارفة الواحد يعني يعمل ايه، بس للأسف ما يقدرش يحرم عياله منها على طول، لان طبعا الموضوع حاجة موجودة وشايفينها فلازم هتبقى معاهم يعني. بس بجد يعني حاجة انا نفسي امنعها عن ولادي نهائي، نفسي ما يشوفوهاش يعني. بس غصب عننا بقى، هي فعلا نقمة ودخلت البيوت، هنعمل ايه، لعنة ودخلت البيوت بجد. هنا بقى خلاص انا عملت المكتب زي ما انتوا شفتوا، انا قعدت سرحت معاكم وقعدت الك معاكم يعني واتكلم معاكم، لكاك انا صح. هنا بقى بعمل ايه. اول حاجة بقى مسكت الترابيزة اللي هي التلفزيون ده تلفزيوني القديم بالترابيزة بتاعته بالريسيفر بتاعه، كل حاجة حطاه كده على جنب، ان شاء الله بإذن الله في يوم من الايام يتصلح، هو باظ نصلحوه كده ان شاء الله، عشان انا بحبه على فكرة قوي التلفزيون ده، وحتى محتفظة بالترابيزة وبالريسيفر بتاعه وكل حاجة، ان في يوم من الايام كده ننزله يتصلح يعني، ويبقى التلفزيون موجود في اوضة الولاد يعني. هنا بقى ايه بشيل كل حاجة. دي صينية ستانلس كده كنت ما بستخدمهاش، كنت حطاها ورا الدولاب، بس طلعتها يعني شلتها خلاص. وهبتدي بقى ايه اكنس ورا الترابيزة وهزق الدولاب واكنس ورا منه. عايزه اقول لكم ان انا ما سبتش حاجة ما عملتهاش، وطبعا مع غسيل الحيطان طبعا. بصوا انا هنا بدخل المكنسة ورا الدولاب عشان تشفط لي. بصوا هعمل بقى طبعا الاول الحيطة، اغسل كده الحيطة بالموب، واجيب بقى ايه دي الموب العادية اللي هي الفردانية اللي بتتباع تقريبا ب45 جنيه، واجيب بقى الجردل وامسح ايه ورا الترابيزة اهو زي ما انتم شايفين كده. بس دي موب ودي موب تانية، لان طبعا مش هينفع نعمل مطرح الحيطة الارض ومطرح الارض الحيطة، ما ينفعش طبعا. بس برضو الحتة دي دايما بتبقى مليانة تراب، نضفتها اهو خليتها ايه فلة. بصوا بقى انا بعمل وانا مش عارفة اساسا اذا كنت هقدر اخلص، وعشان افرش كانت لازم يعني الريسبشن عايزه افرشه، مش مهم يتفرش مع الشقه، وشفتوني ان انا فرشته ما فيهوش اي مشكله. بس برضو برش بتاع الحشرات ده، بس كانت البخاخه باظت فنقلته في بخاخه تانية. فانا بصوا هنا كنت خلصت الاوضه دي، طب افرشها، لا انا لازم عشان افرش التلات اوض مع بعض. فصبرت لما اشوف نفسي هقدر افرش كله ولا لا، يعني رحت الاول عملت الاوضه اللي على الشارع، وبعد كده جيت كملت فرشها، لان مش عارفه ما قدرتش كنت هقدر ان اخلص كله اليوم ده ولا لا، لان كنت عايزه انفض اوضه النوم وعايزه انفض اوضه المعيشه، فخايفه ان انا ما اقدرش على كل ده. فبصوا كنت طلعت الدفايه كده وقلت لا مش فرشه، وبعد كده هتشوفوني هرجع افرش تاني. بصوا ركبت الستاره، بصوا رجعت تاني فرشت، كنت مطلعه الدفايات
على اساس ان هم هحطها لهم كده ويناموا وخلاص. بعد كده إيه رحت اتغديت وكده، قلت لا هكمل ان شاء الله وربنا هيقويني، وفعلا كنت كملت. طبعا زي ما شفتوا الاوضه مفيش حته فيها ما اتعملتش. هنا بقى ايه بفرش السراير كده زي ما انتم شايفين، وهلمع بقى طبعا الارض التلميعه الاخيره. اهو زي ما انتم شايفين كده بقى ايه بنلمع بقى الارض التلميعه اللي تتفرش بقى فيها السجاد بعديها. وفرشت المفارش زي ما انتم شايفين على الكومودينو وعلى الترابيزه وعلى المكتب. وهتشوفوا بقى شكل الأوضة في الآخر. بقيت مرتاحة نفسيا، شكل الشقة أساسا. بس وطبعا بعد كده هعمل معاكم بقى روتينات ازاي نحافظ على النظافة اللي احنا تعبنا فيها دي دايما، وايدينا تبقى دايما في الشقة المكنسة بالكهرباء. دايما يا بنات لازم الشقة تتكنس يوم ويوم، على الأقل على الأقل يوم ويوم، عشان تحافظ على نظافة سجادك ما يتوسخش منك. اي حاجة وقعت غصب عنك اعمليها في ساعتها بحبة كلوريكس ألوان كده، هتطلع وهتبقى فلة. تمام. دي السجادة الجديدة اللي انا اشتريتها معاكم، هتشوفوها دلوقتي ان شاء الله هتعجبكم. زي ما قلت لكم المكنسه بالكهرباء بتحافظ على السجاد اللي هو ما يتطربش كتير. طول ما انت ماشيه اي حاجه لاقيه عليها تراب تمسحيها. يعني حاولي بقى المجهود اللي احنا هنبذلوه في فرش الشقه ده ما يضيعش هدر، ان انت دايما تكوني محافظه عليه. بصوا بقى، بصوا الاوضه بقت فل شمعه منوره. دي سجاده كده لقيتها اقرب شكل للسجاده اللي عندي بين السريرين دي فجبتها. بصوا بقى الجمال. على فكرة لو جبت اوضه النوم نفس الشكل والصالة نفس الشكل هتشوفوها ان شاء الله. بس كده وكده خلاص كانت الأوضة، أول أوضة خلصت معايا. استنوني بقى في بقية فرش الشقة عشان أنا كده طولت عليكم قوي، وأقول لكم مع السلامة.